السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم غنوريكم واحد الوصفة اللي ديال الوليدات الصغار اللي ما كيغلاضوش وما كياكلوش. هاد الوصفة عندنا فيها هاد الوصفة طبيعية وزوينه ومجربه. هاد الوصفة طبيعية ومجربه. الوليدات الصغار اللي ما كيغلاضوش وكيكونوا واقفين وضعيفين. هذا عندي هذا كاوكاو صغير البلدي، جايباه ما فيش الملح، دايرة في الفران ومحمراه الراس وحكيته بين يدي هكا وحيت منه شوية القشور. هذا العنب مغسول ومنشف، هذا الطماطم ممسوح، هذا الاكاجو شوية من الكركاع، هذا اللوز البلدي، هذا اللوز المزيان نوع المزيان، هذا ال pistache، هذه الشريحة مغسوله وممسوحه ومنقيه. كندير الجلجلان النوع المزيان، جلجلان فيه بزاف ديال الماركات الجلجلان. هاد النوع الذهب هذا هو النوع الغالي زوين. غنوريكم هاد الوصفة. غندير l'avocat، banane، تفاح، وهاد التمر هو كندير من النوع المزيان، وكنطحنو بالحليب ولا بالماء المعدني. هاد الصوبيره بلاصة ديال الثلاجة مزيانه. عندي هنايا هادي عندي الكاوكاو ما فيه لا ملح لا والو، قاليه بيدي، هذا قاليه في الفران. الجلجلان تا هو منقي ومغسول ونقي. هاد الجلجلان 5 درهم ديال الجلجلان ماشي كثير. هاد العنب هاد النوع زوين هذا، بغيتو تاخذوا العنب خذوا هاد القهوة منقي تا هو مصوب، اللوز تا هو من الماركة مزيانه، هاد التمر راه حيد منو داك العظم ديالو، كل تمر حال على جوج. خلطوه هكا شوية ديال الاكاجو، اللوز تا هو مقطعه تا الكاجو باقي عندي منه قاصح ما كيبغيش يتحل ليا، تنعاود نهرسو بشي حاجة ونديرو شوية كيجيني قاصح، تنعاود نكمل اللي باقي عندي. تنسالم الفيديو نكمل اللي باقي عندي. هادي كاين اللي يقولها كرموس، كاين اللي يقولها الشريحة، كلشي كيبغي. دابا توجدي وتخليه كل مرة تبقى تاخذ منه شوية بلا ما تبقى تصايبه كل مرة. قطع هكا على جوج. غنوريكم في الاخر اش غندير ليها هاد الخلطة. دويه مع القرازان. قولي من بعد من درداك وداك السيروات وداك الفانيد بلا الامراض. هادشي دابا حتى الولاد اللي كيكونوا يترينيو ولا اللي ما كيتريونيوش راه خدامين ضاربين تماره، دوك الولاد اللي عندهم النحافه وداك الشيء، بلا ما ديروا داك السيروات وداك الشيء شربي يسيرو باش ياكل، ديري ليه شري ليه الفيتامينات، شري ليه هادو هما الفيتامينات الطبيعيين. صافي من راسك. دابا تخليهم هكا عندك غير في البلاكار ولا في شي بلايصه مزيانه، ما ديرهم لا في الثلاجة لا والو، سدي عليهم. دابا غنجيب دابا كاس ديال العصير، غنشد معلقه هكا هيدا جوج، هاد الشريحات وداكشي اللي ما تيزوجش كنهزو مع بيدي هادشي شوية صافي. انا بالنسبة لبنتي هذا كافي، هنا عندي بنتي باقا صغيرة. وقل من هذا نديرو غير معلقه واحدة، الا كان وليد صغير ديرها معلقه واحدة. ندير بنانه، التفاح تا هو راه مهم، مهم للقلب. وتنوع ال dessert، لا داك ال dessert ماشي مشكل، ماشي مشكل. ديري التفاح و l'avocat مولي ضروري كاين، بغيتي تزيدي شي حاجة اخرى تزيديها. الفواكه الطريه والفواكه الجافه. l'avocat غنديرها دابا نص النص، كنحتفظ عليه كنديرو في الفريغو. ديري شي حاجة وديري في الفريغو. ندير الحليب، اي نوع ديال الحليب عندك، سليم، داك نيدو صافي، نيدو مزيان. ديري كاس، ديري الماء المعدني وزيدي معلقه ديال الحليب نيدو تي مزيان. من بعد ما طحنتو غنوريكم كيفاش. راه كاس واحد كافي بالنسبة للوليد الصغير، هذا كافي. في العشية كندير ليه، انت انا دابا في العشية، في هذا العشية مع ديك الربعه كنعطيها كويس ملي كتجي من المدرسة. بنتي دابا عندها 10 سنوات، غندير نعطيها هاد الكاس عامر في اليوم، والنتيجة مضمونه. هادي فيتامين طبيعي، جربيها غير 10 ايام غتبان لك النتيجة، 10 ايام غتبان النتيجة. عباري الوليد عبرية، ومن بعد دوز شربيها ليه هادي، دوز واحد 10 ايام ولا باودي ليه شهر، وغتعرفي النتيجة كي دايرة. شوفوا تبارك الله كي دايرة.